موسخيننا يهضروا بالجزائر. يرحم بابا كي ديري صوالح معك واحد منا تسهري وتباتي وديريهم كاع، قولي له انا من ليبيا ولا مانيش عارف، قولي له، قولي كاش بلاد، ما تقوليش جزائر برك. وسختينا ووسختي البلاد. لا، النسبة الكبيرة اللي راهي هنايا في تركيا جزائريات وكذا اللي عايشين هنا في تركيا، ماشي نوسخوا بنات بلادنا ولا، mais bon خدمتهم باينه، plus 18، la plupart اللي هنايا يخدموا خدمة ما تشرفش. تاعنا البنات هادو، بنات بلادنا هادو اللي يجوا لهنايا حشمونا خوتي، ولا غير حشمونا من التالي، حشمونا شغل ما تشرفش البلاد كامل، ويعرفوها بلي جزائرية. وسخونا كامل هنايا خوتي، وسخونا. يخدموا كاع في les cabarets، يخدموا كاع، يخدموا راقدين، يخدموا بالرقاد، يخدموا الليل. نقول لكم حاجة انا اللي ما فهمتهاش، الجزائرية كي تجي لهنايا تدخل لتركيا هنايا مخلوعه بالسوري، ما فهمتش هنايا علاه مخلوعه بالسوري ومخلوعه بالتركي، وحسبتهم شغل هما ملايكة ولا ما على باليش. المهم انت كي تجي لهنا تمدي روحك للسوري ولا للتركي، التركي يتزوج بك. فهمت انايا يجوا لهنا لتركيا طامعين في الزواج بالسوري ولا بالتركي، التركي ما يشوفش فيك، هذه وحده. التركي يدي بنت بلادو يلعب بيك وكذا، يشبع منها ويرميها، والسوري كيف كيف. وخوتي كاين بزاف كلام ما نقدرش نقولو في فيديو هكا، parce que كاين فاميليا يشوفوا les vidéos et tout، وعيب، راهم مبهدليننا، عار كبير علينا، وما يشرفوناش هادو وما يشرفوش البلاد. زبل الدنيا حاشاكم اللي راهم هنا في تركيا. 98% خوتي، 98% من البنات اللي راهم هنا عيب ولا غير عيب عليكم.